السيدات والسادة، السلام عليكم ورحمة الله. اليوم احنا جالنا العديد من المكالمات والرسائل النصية بخصوص التعديلات التي طرأت على قانون العقوبات هنا في دولة الإمارات العربية المتحدة، والتعديلات اللي جات على قانون الإجراءات الجزائية. وفي الحقيقة هو يعتبر تعديل كامل للقانون، وكانت الأسئلة بشكل محدد بتدور حوالين هل الأحكام التي صدرت في الجنايات أو الجنح اللي خاصة بقضايا المخدرات واللي خاصة بقضايا الهتك بالعرض بالرضا، هل من الممكن الأحكام ديت أن يعاد النظر فيها نظرا لتطبيق القانون الأصلح للمتهم؟ طبعا احنا بنقول بشكل واضح نعم، وفقا للتعديلات التي طرأت والتي تم تنفيذها ابتداء من 1/2/22 بعض أو أغلبية هذه الأحكام من الممكن أن يعاد النظر فيها من جديد ويطبق فيها القانون الأصلح للمتهم. بمعنى أن من صدر ضده حكما حتى وإن كان نهائي وبات من محكمة الجنايات أو من محكمة الجنح حتى وصل إلى محكمة التمييز يستطيع أن يتقدم. وقد حصل مكتبنا على العديد من الأحكام التي ألغت تدبير الإبعاد وألغت أغلبية الأحكام التي صدرت في هذه القضايا، وذلك وفقا للمبدأ الثابت والراسخ في قانون الإجراءات الجزائية، وهو تطبيق القانون الأصلح للمتهم. يبقى بشكل واضح كده أنا صدر ضدي حكم في قضية مخدرات، وكان نتيجة هذا الحكم بأن أنا تحصلت على حكم بالحبس قضيتها، ثم بعد ذلك حكم بالغرامة دفعتها، وبعد ذلك حصل تطبيق إبعاد وتم إبعادي خارج الدولة، أو صدر حكم بتطبيق الإبعاد وما زلت موجود داخل الدولة. هل أستطيع إلغاء هذا الحكم بالطرق القانونية وفقا للتعديلات الجديدة في قانون الإجراءات الجزائية وقانون العقوبات؟ نعم. قول واضح، نعم نستطيع أن نتقدم وفقا لقانون الإجراءات الجزائية بإجراءات جديدة في إعادة المحاكمة، وذلك تطبيقا لمبدأ القانون الأصلح للمتهم. طبعا هذه التعديلات ستعيد كثيرا من الأشخاص الذين كانوا مقيمين داخل دولة الإمارات العربية المتحدة وصدر بحقهم حكما بالإبعاد. وهنا الحكمة إيه؟ الحكمة بأن الجريمة التي كان يعاقب عليها بتدبير الإبعاد وجوبيا أصبحت في بعض القضايا مثل قضايا المخدرات جوازية، بمعنى أنها جوازية للقاضي الذي ينظر في القضية إن هو يشمل الحكم بالإبعاد أو لا يشمله بالإبعاد. الأول ما كانش فيه أي جوازية بالنسبة للقاضي الذي يحكم في هذه القضية. دي واحد. اتنين، بعدما كانت القضايا الخاصة بهتك العرض بالرضا الأحكام التي تصدر فيها لابد أن تكون هذه الأحكام متبوعة بتدبير إبعاد، لم يكن ذلك كذلك وفقا للتعديلات التي طرأت على قانون العقوبات بشكل واضح بأن هذه الجريمة لم تعد موجودة في قانون العقوبات، لا هتك عرض بالرضا ولا تحسين معصية ولا يعني إقامة مع شخص خارج إطار الزواج. كل ذلك أصبح مباحا وفقا للقانون. طب أنا صدر ضدي حكم بالإبعاد من 2 3 4 5 في ظل هذا القانون القديم، أقدر إن أنا ألغيه وأشيل اسمي من على التعميم اللي موجود في المواني؟ نعم، تستطيع أن نتقدم بما أوراقنا ومستنداتنا اللي بتفيد بأن هذه العقوبة لم تعد موجودة، ومن حقي أنا بأن أستفيد من التعديلات اللي واردة في القانون.
قلت الكلام دوت ليكم بشكل عاجل علشان بس هيكون توضيح للكل، عشان ما نقدرش ان احنا نرد على يعني استفسار من المكالمات العديده. جالنا عدد مهول من المكالمات في خصوص الجزئيه دي تحديدا اللي خاصه بالمخدرات، سواء كانت مؤثرات عقليه او مخدرات، او اللي خاصه بمساله الهتك العرض او التحسين المعصيه، او المسائل اللي هي في الجزء اللي كانوا بيسموه القضايا الشرف. واضح الكلام؟ تواصلوا معايا عن طريق الويب سايت بتاعنا، وإن شاء الله هنلاقوا النتائج اللي القانون حددها وقام بتنفيذها وصدرت بيها العديد من الأحكام. شكرا جزيلا.